حمزة الشيباني الكاتب العام ديال التجار صفقة النصار العلوي المنضوي تحت لواء الاتحاد المغربي للشغل. بادئا ببدء كنشكر الصحافة اللي كتواكب هذا سميتو البرنامج النضالي اللي كنا سطرناه فيه وقفات أسبوعية، وزدنا اليوم اعتصام إنذاري لعدم تجاوز السلطات والجماعة المطالب ديالنا اللي هي مطالب مشروعة وسهلة وفي المتناول، اللي قابلوها هاد المسؤولين بالجحود وبالإنكار وبلا مبالاة. حنا كنقول لهم نتوما إلا خدتوها بالجحود وبلا مبالاة وعدم المسؤولية، حنا راه غادي نخوضوا الأشكال النضالية المتاحة لنا واللي عندنا بين يدينا، وغادي نناضلوا إلى آخر لحظة، وغادي نديروا المجهود ديالنا إن شاء الله باش نخرج هذا السوق الوجود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.